قناة مطبخ أم الأمراء. وصفتنا لنهار اليوم لامونة أو بريوش بعجينة قطنية وبمقادير موجودة في كل بيت ويخرج كمية كبيرة، خاصة اللي بغات ديرة كمشروع مربح. نقول لك اعتمدي هذه الوصفة، غادي تخرج لك كمية كبيرة، وأيضا لامونة ولا البريوش تاعك يجي قطني ويجي خفيف كما راكم تشوفوا في الفيديو. نتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدركوا like، وما تنساوش تشتركوا في القناة اللي ما اشتركتش، وما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم في commentaire، هكا تحفزوني باش نزيد نجيب لكم الوصفات السهلة والبسيطه كما راني معودتكم دائما. نخليكم مع هاد الصور الرائعة والجميلة ونتلاقوا مع كيفية التحضير والمقادير. بالنسبة للمقادير واش نحتاجو كمرحلة أولى، عندي هنا كاس حليب دافي، كاس ماء دافي، نصف كاس سكر خشن حبيبات، وعندي هنا زوج مغارف كبار خميرة فورية يعني خميرة تاع الدار. أولا ندير كاس حليب دافي ما يعادل 220 مليلتر، ونضيف هنايا كاس ماء دافي، تعبروا بنفس الكأس أو بنفس الكيلة اللي عبرتوا بها، ونضيف هنايا نصف كأس سكر خشن، نضيف غير قليل غير ربع، والآخر نخليه للمرحلة الثانية. ونضيف هنايا زوج مغارف كبار خمارة فورية، وهنا نخلط جميع المكونات مع بعض حتى تتجانس ديك الخمارة مع الحليب والماء والسكر. ونضيف هنايا ما يعادل كأس سكر حتى نصف كأس فرينة، كأس فرينة أو نصف كأس فرينة، ونخلطهم هنا مع بعض غير باش تتفاعل معايا الخميرة. يعني هذه هي المرحلة الأولى نخدموها، وباش البريوش تاعكم يجيكم شباب. غادي نعطيكم جميع أسرار البريوش باش يجيكم شباب وقطني ويجيكم كما تاع المحلات أو أحسن من تاع المحلات، وتعتمدوه كمشروع مربح. هنا نخليها تختمر واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق ونرجع لكم. هنا بعد ما اختمرت عندي هاد المكونات مع بعض، عندي هنايا ربع كأس زيت، عندي زوج حبات بيض معاهم زوج بياض البيض تاع اللي ندهن به خاطر بلحت الصفار، والبياض تستعملوه او تسو حتى به. عندي هنايا مغرف صغيرة تاع خل، وعندي هنايا ربع كأس ماء الزهر، وعندي هنايا زوج مغارف كبار لحظة وواحدة خمار. غادي نعاود نشرح لكم. هنا السكر اللي كان قاعد لي من نص كأس تاع السكر هنا ضفته، ونعاود نضيف ربع كأس زيت نباتي، ونضيف زوج حبات بيض مع دوك زوج بياض اللي باش ندهن بهم من الفوق البريوش. تقدروا قلت لكم ديروا زوج حبات بيض. عندي هنايا ربع كأس ماء زهر، وعندي هنايا زوج مغارف كبار لحظة، ومغرف صغيرة خل، وهنا واحدة خمارة كيميائية. كما قلت لكم بالنسبة للبيض، البيض هذاك الصفار اللي.